يا أهل العالم ما ذنب هذا الطفل؟ خلي هاي الليلة ناخذ دمعة ويا عبد الله الرضيع. في هذه الليالي ليلة الحادي عشر زينب بقت وحدة أخو كلكم، يقول بالليل قام تتفقس زينب العيال، اجت شافت رملة ليلى رقية سكينة، انتبهت انه الرباب ما موجودة. صاحت رباب اين انت يا رباب؟ هسه ما شاء الله المجال انفتح، المخيم صار قريب عليك تشوفه. يقول اجت الى صوب المعركة، صوب جسد الحسين سلام الله عليه، تتخطى سمعت أنين، اجت على صوت الأنين شافت مرة مقبعة وقاعدة، باوعة شافت الرباب شايلة طفلهم خلي تب حضنها. قالت لها رباب ايش عندي جاية بالليل؟ قلها ما ولاتي صدري دار علي، وقلت أخاف ابني جوعان خل أجي أرضع. فمخليتها بحضنها وكأني بلسان حالها تقول لها ديلي اللول نام برغد ويتهنى بمنامك. ديلي اللول نام برغد ويتهنى بمنامك، ديلي اللول عشت ويا النحار لحظة فطامك، ناغيت ويناغين بجروحة طير ورفرفت للسما روحة. يلا ويايا، شلون اقدر انساك يا الماخذ وياك، صيح شلون اقدر، شلون اقدر اي والله يا الماخذ وياك عمر وسنيني وزهرة ايامي. ابو علي نظر علينا، اقسم عليك بعبد الله الرضيع لقضاء الحوائج وللشفاء المرضى. اخواني اليوم كلها طلبات عندنا، كلها طلبات. انا قصيده ما راح اقرا، راح اقرا الطلبات اللي اقدر البيها ان شاء الله. وكل الصيح وليدي يا عبد الله شلون يا بس بدمك، هو هم صار شعار، هذا هم شعار الباب الخان وكل كربلاء وكل عراق يردد به. والله ما يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. يا حسين ومصاب ابن امي ويصبى عيني اخويا الدهر سابيني او ما تقعد يتحاكي يا عيني. رحم الله والديكم بويا قسم الصوتيات. وما تقعد يتحاكيني او كل ليل يحب حسين خلينا ادي كل اللي يحب حسين
خلي نادي شي نادي عمي شلك علي يا دهر يكفيني آلامي وقهر شلك علي يا دهر يكفيني آلامي وقهر يكفيني آلامي وداصيح شلك لك علي يا دهر يكفيني آلامي وقهر يكفيني آلامي وقهر عبد الله لي عيوني بيك انت وجيد دربي واحسب لأيام العمر وتيهت عدي وتعبي هذا النص عمي عبد الله لعيوني ضيوة وبيك انت وجيد دربي واحسب لأيام العمر وتيهت عدي وتعبي من شفت مذبوح يجفلت وياك ضايع عتبي وهميت ودع بلوعيتي وجمرتي وداع بقلبي ضاع الريبة وذاك السهر شلك أو شلك علي يا دهر أو ضاع الريبة وذاك السهر شلك علي يا دهر شلك علي واحكي لمن شفتي العطش فطر يشمع فك يا ابني وحسيت دلالي الفطر ونار الضيمة تلسبني فريت والعمتك ريحت أشكي لها شاهدني من شافيتك شفت الدمي يصبوا إلي ألمني بهالحالة ولساني هجا شلك علي يا دهر أو شلك علي يا خادم خادم السيد جواد السيد ناجي الكربلائي وأخذتك لحسيني وميشت لكنك يا حالي وتتوجه بهمومي وقهر وعين العاطف همالي تقل ايجي تي من الحرم شحال
شوفي عياله وتتلوى ما فيها الضيمة ونار الضيمة جت علي ومن شفته شافك واعتصار شلك عليه من شفته شافك واعتصار شلك عليه وشلك علي يا دار شلك علي يا اسمعني ويحضرك عبد الله الرضيع شبابنا اخوتنا لطامتنا انا لما اعوفك تلطم طولات من مستهل يا علي حيدر ظني تركن الطم بس الطم بالنزله علي يا علي يا علي يا حيدر ظني تركن بس الطم واني خادمك انا اريد اسمع بس لطم انا اريد اسمع اريد انزل وياك الطم واني خادمكم ان شاء الله وليدي يا عبد الله شلون يا بس بدمك لا لبن يحصل لا ماي بس دمعت ساعة ونشف ماي العين ساعة ونشف صل على محمد وآل محمد يلا خلينا نسمع الصلوات حتى نذب المستهل بأعلى أعلى أصواتكم تستعجل بالجواب الله يخليك احنا بدنا نلطم عليه مو مستهلات هذا على كيفك مثل ما اذب اني الله يخليك التحافظ كلكم ما شاء الله وليدي وليدي يا عبد الله شلون يا بس بدمك لا لبن يحصل لا ماي بس دمعتم صيح وليدي وليدي يا عبد الله شلون يابس بدمك لا لبن يحصل لا ماي بس دمعتم اي والله ساعة ونشف ماي العين عبد الله يا ابني صيح وليدي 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 يا عبد الله هلا يا وليدي وليدي شف ماي العين عبد الله يا ابني عبد الله يا ابني وليدي وليدي يا عبد الله شلو يابس بدمك غالبا يحصل لا ما بس دمعة شفت شلون سقلتك اي وليدي وليدي يا عبد الله شلو يابس بدمك لا لبن يحصل لا ما بس دمعة امك ساعة ونشف ماي العين عبد الله يا ابني اي والله عبد الله اسمع من عدي وليدي وليدي يا عبد الله انصاف ثدي بمصيبة سهم الضيمة وسهم الماء نشف حليبة وليدي وليدي يا عبد الله انصاب ثدي بمصيبة سهم الضيمة وسهم الماء نشف حليبة يا وليدي يا نور العين ومني انا غذ يا وليدي ما حفظ
ومنين أغني ين عبد الله يا ابني يلا صيحوا وليدي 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 يا عبد الله شلون هلا هلا بس دمعة ساعة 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 ونشف ما يلعب وحالة أم الطيف الحالة في جع قلبي الكل من ايها سهم غربت هب قلبها والظهر محني على بينها شافته يا بيسيب دمه ومن حياته انقطع ظنها وضاقت عليه الواسيع تهز المهد ويتوديعه وش يصير قلبي المرضيعه اهو المراضع جاف لبنها وليدي وليدي يا عبد الله انصاب ثدي بمصيبه سهم الضيمه وسهم الماي نشف حليبه يا وليدي يا نور العين ومنين ومنين اغذ يعني ما عرفه معقولة يلا ولي هلا هلا تعلمي ابني يتولدها يريد اكمال الشهادة وياهل بيئته وعمامه بكربلي سجل جهاد شبقيته وقامت تشمه شبقيته وشمت وريده وصرختي بصرخت وداده يا وليدي ادري بميت وما تريد معي المهجيتك وللسهم عارض رقبيتك او لما كيتري ديل سعادة ليدي ليدي يا عبد الله نول كاس الشهادة بالسهم نحرك ينصى حكمة وإرادة ومسجلة من التكوين وابني نغز عبد الله يا ابني يا دي يا عبد الله شلون يا مسلم
حبيبي يا حسين. هي ختام بعد ما بيها تعبان ما تعبان، هو هذا الموجود المرسوم صار عندنا هذا. خلص 10 أيام إن شاء الله يعيد علينا بحق الحسين إن شاء الله صحة وعافية وستر، ويدفع عنا وعنكم إن شاء الله هذا البلاء والوباء إن شاء الله بحق باب الحوائج. على هواك على هواك، هي الختمة اليوم إن شاء الله والوقت عبر ماكو مشكلة إن شاء الله. يا حبيبي يا حسين نور عيني، يا حبيبي يا حبيبي أنا لا أنسى الحسين وهو دائم الودج. يلا صيح يا حبيب خلي فكرك يمي وعلى هواك وأجرك إن شاء الله على باب الحوائج. عبد الله الرضيع يوم الغي بيت عن عيني يا عبد الله جيفاني النوم يوم الغي بيت عن عيني يا عبد الله جيفاني دمعي بغيابك يا وليدي بيتشيتي دمو يا وليدي بيتشيتي أم جفل لي بين منها وشاح من الفرات الماء بينها غرتي عيون انشدى منها الفكر والراء لوين يروي يكمي عيني سقيتك ما هاي هاي وهاي مو حق ينشد يهبالي من اشوف الليل ما هاد خالي شنيت شمعت ويفت لالي الشمس ويا الدهر هيجي يجرعني حزن ويهمو يجرعني حزين وين الى خادم الحسين عبد الله بدر الكربلائي وسبع عشوى يا طعدتهن هاجر نزلت الرحمه لن ما يلزل علي في روى اسماعيل ويقوم كم شوط الرباب الشوق وبين هلنا يبت فوق شين هول ذا نيب يا يوم يفوت
بطمك حر ما لبس هم يا ماي وطا يا حشيلم قبلك يا طيفيل يا ابني بسهام الغدير مفطوم اي والله بسهام يا مهدي ابني صباح خالي انوحا وانت نوحي ويا اريد اشكي لك همومي وادري بل وتكبل واصمخ انا غير المالي كانت تيلي من اللقاع يا يما لو ضاحك سنك ولا هم السهر بالليل لو ليلك وهي السنك عساهن بالعمى عيوه هلا عساهن بالعمى عيوه دار والمحتوم وهذا القي يا عبد الله حلم تهواي ويوم تجي لي يا يوم يريف وانت يا قلب وياك ومني اشفى يفك نغمة يطع بي طعبيا زي ما أنا وخان وصاوى أبل قلب سهم هلا وصاوى أبل قلب إيه صفى بأسرة مك جبالي صفى بأسرة مك عبالي وريتك تنظر لحالي وبعدك ضاع حتى أمالي يا يوم شما غفت عينك يا يوم شما غفت عينك مني وجهك أشوف الرسوم أهمين وجهك يا عبد الله شيل من جرحي وصدري بي شهيدنا ولا علك سبي يمشي قلب وياك ودعنا
وروحي تظل عليك تحوم وخل جسمي يلوع الناس يا طلعي دي ضربني ودرب الليس بيشيبني وصيح بصوت وعايبني وصيح عسى نبقيت يم جسمك عسى نبقيت يم جسمك ولا يبقى القلب مهموم ولا يبقى القلب كربين وبلا يا كربلا بيدمن نفك الحسين اللي مبتلى وعلى كربته نتلو الصلاة وإما ما هو عزاء الثقلي وإما ما هو عزاء الثقلي قدر قد خط في لوح القدر يبتل الخالق بالصبط اللي بيشار إن ينشأ بالطف لن شق القمر إن ينشأ بالطف لن شق القمر ودينت ساعتها بالخافق حصح صل عقوب برهان العمل خبر قد جاء والوحي نزل بهدى أحمد والدين اكتمل بدم الصبط ذبي حلو دجل عيني الصبط موذي قوك الريدا كعبة صرت وصاروا بديدا لعنة الله عليهم أبدا يلا لعنة الله لعنة الله عليهم أبدا وعليك اليوم تبكي كل عين وعليك اليوم تبكي كل عين ليلة العاشر داعيها داعا يا تقاتل الإنس والجن معا ليلة العاشر داعيها داعا يا تقاتل الجن والإنس معا ألطموا بالعشر فالناعي ناعا وعندي بوه وإمام وحسين وإمام شربة الحوت في قم يا أبا صالح قم يا أبا صالح هذا حسين طعمة وعمك العباس في الصفوف
ضحالي دين الله بالكفوف نادى بصوت هذه الضعيف يا نفس من بعد الحزن وبعده لا تكوني يا نفس من بعد حسين وارد أتشرى بين عمارد المعيني والله ما هذا في عالو ديني ولا في عالو صالح الأميني حتى لا يقول واحد بعد يأتب علينا أنا بخدمتك إلهي بالحسين بالحسين لا تحرمنا ولا تسلبنا خدمة الحسين طرفة عين يا الله.